علاج التهابات الحلق واللوزتين. فقط نأخذ حفنة من قشور الرمان المجففة بالشمس ونسلقها في الماء، ثم نتركها لتبرد لفترة من الوقت، ونستعمل هذا الماء كغرغرة للتخلص من قرحة الحلق وآلام اللوزتين. تهدئة السعال، وذلك عن طريق تناول كوب من منقوع مسحوق قشر الرمان في كوب من الماء عند الشعور بأزمة السعال لتهدئة الوضع في الحال. علاج الصفراء والأمعاء والقولون. قشر الرمان يمكنه علاج قرحة الصفراء وقرحة الأمعاء الدقيقة والتهاب القولون، وذلك عن طريق إعداد مشروب من قشر الرمان بطريقة الشاي المغلي، وشرب الجزء الأعلى من الكوب في الصباح على معدة فارغة في وقت مبكر، وتناول النصف الثاني من الكوب قبل الذهاب إلى النوم، مع ملاحظة أن هذا المشروب لا يتم تناوله يوميا، بل يمكن الاستفادة من فوائده وتجنب أضراره الجانبية بشربه كل يومين لمدة 10 أيام فقط. علاج هشاشة العظام. تشير الدراسات إلى فوائد قشور الرمان في المساعدة على تعزيز صحة العظام ومنع ظهور مرض الهشاشة المنتشر عند السيدات بعد انقطاع الطمث. ولتجربة ذلك يتم إضافة ملعقتين من مسحوق قشر الرمان المجفف لكوب من الماء الدافئ ويخلط جيدا، مع إضافة ملعقة صغيرة من عصير الليمون إلى هذا الخليط، ويشرب مرة كل يومين لتقوية العظام. الحماية من الكوليسترول. قشر الرمان غني بالمواد المضادة للأكسدة التي لها قدرة عالية على حماية الكوليسترول الصحي من الأكسدة، وفي نفس الوقت أكسدة الكوليسترول الضار وتحقيق ما يسمى بالإجهاد التأكسدي المانع الرئيسي لحدوث أمراض القلب والشرايين والتصلبات والجلطات وغيرها. الوقاية من الإصابة بالزهايمر. شرب كوب من شاي قشر الرمان مرة واحدة في الأسبوع يساعد بصورة فعالة على منع الإصابة بمرض الزهايمر، ويحجم أعراض الشيخوخة عموما عند تقدم العمر.